أتمنى كلكم تكونوا بخير وصحة وعافية يا رب. هذا الفيديو تابع للفيديو السابق حتى نأكد على المعلومة للناس اللي ما وصلتها الفكرة بشكل صحيح ويوضح الأمور أكتر. أول شي مثل ما حكينا بالفيديو السابق لازم أشبع الذاكرة البصرية بنماذج عديدة، واليوم إن شاء الله أنا جبت لكم نماذج حقيقية حتى نستفيد أكتر، والغرض منها أن نستوحي من الطبيعة أفكار عديدة. طيب، أنا هون عندي عدة أشكال وعدة أنواع للورود والأوراق مثل ما شايفين. هذا النموذج تقريبا مثل هذا النموذج، وهذا النموذج زي هذا النموذج وهذا النموذج، يعني استوحينا منه هذا النموذج وهذا النموذج. كمان عنا مثلا هاي الزهرة مثل هذا النموذج، وكمان عنا مثل هاي الزهرة، وعنا هاي الورقة مثل ما شايفين مثل هاد النموذج، وعنا كمان هاي الورقة أو هاد العرق مثل ما شايفين الورقة تبعته مثل هذا النموذج. طيب هلأ هدول النماذج أنا جبتهم من الطبيعة. هاد النموذج أخذته من شجرة عناب، وهذا النموذج أخذته من شجرة رمان حتى تستفيدوا أكتر، وهذا النموذج أخذته من شجرة حرجية، وهذا النموذج أخذته من شجرة ياسمين. وفي عندنا نماذج عديدة من الطبيعة، ممكن أن نستوحي أكتر من نموذج من مثلا من شكل واحد. يعني مثلا هاد النموذج عندي أنا استوحيت منه مثلا هذا الشكل، بقدر مثلا هذا الشكل نفسه أرسمه كامل وأطبقه على القماش. طيب خليني هلأ أحبر هاي النماذج عشان أكد على المعلومة وتوصلكم بشكل صحيح. بالفيديو الماضي أنا حطيتها بالرصاص، هذا الفيديو رح أحبر لكم إياه حتى نوضح الشكل أكتر. مثل ما حكينا هذا النموذج أخذته من هاي الورقة، بنكرر العملية. من الأفضل إنكم تحبروا بعد الرصاص عشان تأكدوا على المعلومة أكتر. وهذا النموذج مثل ما حكينا أخذناه من هذا الفرع، وهذا نفس الإشي. وهاي الورقة مثل ما حكينا من هذا النموذج. وهون عندي الوردة. طيب عشان الوقت خليني أنا أساوي نموذج عشان نطبق على القماش، ناخد أكتر من نموذج ونطبقه
على القماش حتى تستفيدوا أكتر إن شاء الله. طيب بضل عنا هلأ هدول الفروع مثل ما شايفين. هدول الفروع يعني مثلا هذا الفرع مثل ما شايفين استوحيناه من هاد الفرع، او حتى من هاد الفرع الصغير، ما بعرف اذا واضح. طيب تمام، هلا خلينا ناخد مع بعض عدة نماذج ونطبقها بالخيوط حتى نستفيد أكتر من المعلومة. مثلا خلينا ناخد هذا الفرع، بنحبره أول إشي بقلم التحبير، وكمان خلينا ناخد هاي الزهرة، وخلينا ناخد كمان هاي الزهرة، تمام، وخلينا ناخد هاي الزهرة، تمام. طيب خلينا ناخد مثلا هذا الفرع، اللي هو هذا طيب خلينا هلأ ناخد الخيوط. مثلا عندي أنا هذا اللون الأخضر، بهذا الشكل. ناخذ الطارة ونبلش. مثل ما شايفين هاد أول نموذج صار عندي جاهز. هلأ ننتقل للنموذج اللي بعده، اللي هو العرق مع أوراقه الصغيرة.
هلا هي العملية سهلة، بس بدها تدريب وممارسة. يعني بالبداية رح تواجهوا شوية صعوبات، بس بعدين مع التدريب والممارسة إن شاء الله إنه رح يكون الأمر سهل عليكم. مثل ما شايفين عبينا راس الفرع بهذا الشكل. طيب ناخد خيط تاني. نبلش بالأزهار حتى نكسب وقت أكتر. أو خلينا نكملها، ما في مشكلة. بهذا الشكل حتى نعبي كل النموذج. مثل هيك.
وبهيك يا أصدقاء بنكون طبقنا النماذج. أتمنى أنكم استفدتوا من هذا الفيديو. لا تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب للي ما عمل اشتراك للقناة، وإن شاء الله بنلقاكم بفيديو جديد.